اقوام. هلا مبدئيا بهذا البلد العالم خالصين ولا حبه، يعني ما بعرف شو بيفكروا، بس تخيلوا انه بياخذوا اذن الشجره ليفوتوا على الغابه. السيده الشجره تسمحي لي فوت على الغابه؟ لا ما لا. فيك. سيده شجره امانه خليني افوت على الغابه. وهي جزيره صغيره بالمحيط الهادي وتابعه لامريكا، بس بيلعبوا بكأس آسيا وبالتصفيات الآسيوية. ليش؟ لا حدا يسألني. السكان الأصليين يدعوا بشعب الشاومورو، وبيآمنوا إنه الغابة مو مجرد نباتات وأشجار، إنما فيها أرواح اسمها تاو تاو مورا، يعني أرواح الأجداد، بس مو الأجداد من البشر، إنما من الكائنات اللي سكنت الأرض قبل البشر. وحسب معتقدات الشاومورو إذا بدك تفوت على الغابة لازم تأدي صلاة معينة قدام الشجرة وتاخذ إذنه، وتشرح لها ليش أنت فايت، شو بدك تعمل، ومن وين جاي، وإمتى رايح، وشو رح ترجع للطبيعة مقابل الشيء اللي بدك تاخذه. وإذا ما سألت الشجرة فاحتمال يصيبك وجع أو تضيع بالغابة. وفي ناس بتعتقد أنه إذا فتت بدون إذن الفواكه اللي رح تقطفها رح تدبل وتنتزع بسرعة. أما أصول هالطقس بترجع لمعتقدات عميقة بثقافة الشعب الأقوام الدينية خلتهم يربطوا هالطقس هذا بالدين، يعني ممكن يطلبوا الإذن من الأرواح وبنفس الوقت يصلوا أو يدعوا دعاء. سيدة شجرة تسمحينا نخلص الحلقة؟ وبعد ما سمحت لنا الشجرة انه نخلص، انتو شو برأيكم هذا الطقس وكيف بتفسروه؟ اكتبوا لي بالتعليق. اديوس.